انجليزي في بلادو فتح live، عيحصل شخص كيسرق سيده معاها بنتها. شنو يعمل؟ تبعو بداك ال live وبقى تابعو حتى جراو موراه، شبروه، ها هو فين هو، زلق طاح، كملوا عليه ضربوه، عيطوا للبوليس. ملي جاو عينطق بجوج الكلمات وعيتعرف الجنسية ديالو: انا شيكور الكفار. دابا هما الجزائريين كيقولوا الكفار على فرنسا حيت دات لهم الجماجم ديال الاجداد ديالهم وعلقتهم في متحف اللوفر واستعمرتهم 135 سنة. واخا هادي نتقبلوها، كيقولوا فرنسا الام ديالهم هيداك، ولكن تينا حصل شفار سارق. والمشكلة الاخوة ديالي شنو هي؟ هي ان ديك السيدة اللي مشى يشفرها مسلمة، مراة مسلمة، يعني ماشي مشى يسرق كفار بحال اللي كيقولوا هو، لا، خلى ديك الكفار مشى كيسرق مراة مسلمة. ها هي فين هي. يعني دابا جزائري سمح في الزريبه في الجزائر، سمح في الجوع والفقر، وخلى الشفاره الجنرالات، مشى لانجلترا اللي موكلاه مشرباه مسكناه منعساه مأمن، شني عيخدم شفار، ونمن عاي شفار للمسلمين. والله العظيم الا شوهتو بينا، طيحتو بشمال افريقيا. مشكلة ظلمتنا هاد الخريطة، جابتنا ملصقين فيكم. شكون هما هادو الخيرية اللي لاصقين في المملكة المغربية في موروكو؟ المهم غتبقاو دائما الشعار ديالكم السرقة ثم السرقة، ولا التاريخ لا هوية، وحنا غنبقاو دائما الله الوطن الملك وعاش الملك.